بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا الله يا رحمن يا رحمن يا الله يا رحمن يا رحمن يا الله يا رحمن يا رحمن يا الله يا رحمن. تنزيل العزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم. يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من هو بكل شيء خبير يا من هو بكل شيء خبير يا من هو بكل شيء خبير يا من هو بكل شيء خبير. لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا هو الحي القيوم. يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير. لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام. هو العزيز الجبار المتكبر هو العزيز الجبار المتكبر هو العزيز الجبار المتكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. يا من هو بكل شيء بصير يا من هو بكل شيء بصير
يا من هو بكل شيء بصير يا من هو بكل شيء بصير يا من هو بكل شيء بصير يا من هو بكل شيء بصير هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله الواحد القهار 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 ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم عنا الدين وأغننا من الفقر اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة ربنا وإليك المصير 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 ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني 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 لا إله إلا الله سبحان الحق المبين يا عزيز يا جبار يا متكبر يا عزيز يا جبار يا متكبر يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام
وارزقنا وأنت خير الرازقين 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 يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت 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 لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الله لا إله إلا هو الحي القيوم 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 يا تواب يا أواب يا وهاب لا حول ولا قوة إلا بالله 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 ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا محيي الأبدان بنوره يا ساتر العلل يا ساتر العلل يا راحم المتألمين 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 يا مطهر الجسوم يا مطهر الجسوم يا مطهر الجسوم يا مطهر الجسوم يا مالك الشفاء يا مالك الشفاء يا مالك الشفاء يا مزيل الأحزان يا رب البركة يا مزيل الأحزان يا رب البركة يا رب الرحمة يا رب النور يا رب الرحمة يا رب النور يا رب الرحمة يا رب النور يا رب الرحمة يا رب النور
يا ملطف بعباده يا رب العافية يا منشئ الشفاء يا مبتدئ النعم يا منشئ الشفاء يا مبتدئ النعم يا منشئ الشفاء يا مبتدئ النعم يا ملك الدنيا والآخرة يا ملك الدنيا والآخرة يا ملك الدنيا والآخرة يا ملك الدنيا والآخرة يا فرج المكروبين يا فرج المكروبين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أحكم الحاكمين لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله والله أكبر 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 لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا مغني الفقراء بالصحة يا مغني الفقراء بالصحة يا مغني الفقراء بالصحة يا مغني الفقراء بالصحة. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. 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 الحمد لله على كل حال. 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 لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والحمد لله. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله.
لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا بأس طهور إن شاء الله لا بأس طهور إن شاء الله لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا الله يا رحمن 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 تنزيل العزيز الرحيم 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 يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من هو بكل شيء خبير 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 لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا هو الحي القيوم يا مغني البائس الفقير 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام
هو العزيز الجبار المتكبر هو العزيز الجبار المتكبر هو العزيز الجبار المتكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. يا من هو بكل شيء بصير. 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 هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. إن الله يغفر الذنوب جميعا. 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله الواحد القهار. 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 ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. ربنا وإليك المصير. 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 ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني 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 لا إله إلا الله سبحان الحق المبين يا عزيز يا جبار يا متكبر يا عزيز يا جبار يا متكبر يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام وارزقنا وأنت خير الرازقين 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 يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت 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 لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الله لا إله إلا هو الحي القيوم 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 يا تواب يا أواب يا وهاب لا حول ولا قوة إلا بالله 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 ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا محيي الأبدان بنوره، يا ساتر العلل، يا ساتر العلل، يا راحم المتألمين، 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 يا مطهر الجسوم، يا مطهر الجسوم، يا مطهر الجسوم، يا مطهر الجسوم، يا مالك الشفاء، يا مالك الشفاء، يا مالك الشفاء، يا مزيل الأحزان، يا رب البركة، يا مزيل الأحزان، يا رب البركة، يا رب الرحمة، يا رب النور، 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 يا ملطف بعباده، يا رب العافية، يا منشئ الشفاء، يا مبتدئ النعم، يا منشئ الشفاء، يا مبتدئ النعم، يا منشئ الشفاء، يا مبتدئ النعم، يا ملك الدنيا والآخرة، يا ملك الدنيا والآخرة، يا ملك الدنيا والآخرة، يا ملك الدنيا والآخرة، يا فرج المكروبين، يا فرج المكروبين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. يا رازق المقلين، يا راحم المساكين، يا رازق المقلين، يا راحم المساكين، يا رازق المقلين، يا راحم المساكين. يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين، يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين. يا أرحم الراحمين، يا أحكم الحاكمين. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله والله أكبر، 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 لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن، لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن.
يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا مغني الفقراء بالصحة. يا مغني الفقراء بالصحة. يا مغني الفقراء بالصحة. يا مغني الفقراء بالصحة. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. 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 الحمد لله على كل حال. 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 لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. سبحان الله والحمد لله. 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 لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير.
لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا بأس طهور إن شاء الله. لا بأس طهور إن شاء الله. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تبارك يا ذا الجلال والإكرام.